الشباب، مع هاد الاجواء ديال الشتا الزوينة غندوي لكم على موضوع الوفاء. ملي كنهضروا على الوفاء في العلاقة الزوجية ما كيعنيش انه غير ملي كتكون العلاقة زوينة، انما حتى ملي كيكون الطلاق، حيت الطلاق ماشي حرب، ماشي نهاية الاحترام، ماشي نهاية الانسانية بين زوج كانت جامعاهم دار وحده واحد النهار. donc اللي خصنا نفهموه الشباب هو انه كنتي مرا كنتي راجل، خاصك مفروض عليك انك تحترم الطرف الاخر، حيت تقدر تكون ما بقيتيش معاه في الحياة ديالو، ولكن كتكون مازال معاه في المسؤولية، في انك ما تشوهش به، انك ما تسبوش، انك ما تهضرش عليه بالخيب من بعد، يعني مع ناس اخرين. donc الشباب، الوفاء ماشي بالضرورة انك تبقى مع واحد الشخص، ولكن الوفاء هو انك تحترم او لا ما تخونش هذوك الذكريات الزوينة اللي كتكون بيناتكم او اللي كانت بيناتكم، ما تكونش التربية اللي كانت بيناتكم، حيت الطلاق كيبقى نهاية ديال العلاقة ماشي نهاية الاصل ديالك. الاصل ديالك هو اللي كيهضر عليك. الطلاق كيبقى قرار، ولكن الاحترام اختيار ديالك انت. ردوا البال.